مساء الخير، شلونكم؟ يا رب تكونون بخير. الله يبعد عنكم كل سوء، والله ما يكسركم بعزيز إن شاء الله، ما يفجعكم بأحباب قلبكم، يحفظ لكم كل أحبابكم بجاه النبي. طبعا حابة أقول شكرا اللي وصلوني، شكرا اللي دزوا مسجات، شكرا للي عزوا، شكرا اللي قاموا بالواجب. طبعا الناس كلش هواية، شكرا لهم من القلب، شكرا للي ما وصلوا، شكرا للي منعتهم الظروف يوصلون بس دزوا مسجات، شكرا للي اعتقدت انهم هم اول الناس راح القاهم وما شفت منهم حتى message. المهم شكرا لأهل البيجات اللي ما قصروا، وشكرا لأصحاب القنوات اللي باليوتيوب اللي دوروا مشاهدات براسي وبراس المرحومة وبراس أهلي كلهم. شكرا اللي قام يطلع إشاعات، شكرا اللي قام يستغل الموقف. وما أقول لك بس الدنيا دين، والله موجود والله كريم. شكرا أصحاب البيجات، أصحاب الملابس يعني خصيصا، شكرا أزياء علي كجول، شكرا أزياء حسام، ما قصرتوا وياي بهاي الفترة. طبعا اكو بيت اني ما اعرفه ولا متعاملة وياه قبل، ما اعرفه، هو بيت تابع البنوتة، تمام؟ ما اعرفه، ما متعاملة وياه قبل، يعني لا مسويت له اعلان ولا ماخذة منه طلب ولا ابد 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 ابد، يعني ما اعرفه واحتمال حتى ما ضايفته يعني. زين، فجاني تليفون من هذا البيت انه دازيلي ملابس سود، يعرفون انه انا حزينة، بس ملابس كلش هواية كلش هواية من هذا البيت، ويا كارت او ورقة مكتوبة خط ايد انه بقاء في حياتك خاتمة الاحزان، انه ما قدرنا نوصل ونعزي، بس انه نقدر نعتبر هذا واجب. هاي البنوتة، فهاي البنوتة يعني بصراحة ما أعرف شنو أقول لها، يعني والله يعني كلش خجلتني، ما أعرف. المهم خون التعبير، شو أحكي عنها قليل بصراحة والله، يعني بنية مذوقة مؤدبة جدا. أنا حتى حكيت وياها، فتت عليها حكيت وياها، ماكو هيجي ذوق، ماكو هيجي أبد، وهي صغيرونة بعدها بالعمر. ودخلوا شوفوا بضاعتها حلوة، ها، ولحد هاي اللحظة كل ما تجيها قطع سود تضملي وتدزلي، والله جديات. حبيبتي دعاوي، اسمها دعاء، الله يحفظك ويوفقك يا حبيبتي وما يشوفك أي مكروه.